السلام عليكم يا شباب. هنبدأ ان شاء الله النهارده شرح شويه في الاسكالتيشن بتاع الشيست. هو المفروض الموضوع عندكم نظري، واحنا كنا بناخده على اساس ان هو عملي يعني، فهنحاول ان شاء الله نبسط الدنيا على قد ما نقدر يعني. هما المشكله ان الداتا بتاعتكم فيها تفاصيل كتير بزياده، فهنحاول ان شاء الله باذن الله نبسط الدنيا بحيث ان الموضوع يكون سهل. طيب احنا هنتكلم على اسكالتيشن الشيست. قبل ما نبدا بس عايزه اعرف كلمتين، او عايزاك تعرفوا كلمتين. ايه هما؟ اول حاجه ان انت عندك بالنسبه لي الاصوات اللي هتسمعها على الشيست عامه. انا عايزه اعرف، طبعا انت عارف ان في حاجه اسمها شهيق وزفير اللي هو الانسبيريشن والاكسبيريشن. عايزك تعرف ان الانسبيريشن اطول دايما طبيعي في النفس الطبيعي بتاعك اطول من الاكسبيريشن. تمام. طيب ليه الانسبيريشن اطول من الاكسبيريشن؟ لان الانسبيريشن عشان اخد نفس ده عمليه اكتف، تمام، مش زي الاكسبيريشن عمليه باسف. تمام. دي حاجه. الحاجه الثانيه ان الالفيولاي بتاعتك بتند ان هي تكون لابس، يعني هي بتميل ان هي تقفل اصلا. ماشي. فعشان كده الاكسبيريشن بيحصل بسهوله جدا. دايما بنمثل الانسبيريشن والاكسبيريشن عاملين زي الكيرف ده بالظبط كده، ان ده الانسبيريشن وده الاكسبيريشن، يعني ده الانسبيريشن، تمام، ده الانسبيريشن وده الاكسبيريشن. ماشي. فدايما بيبقى الزمن بتاع الانسبيريشن اطول من الاكسبيريشن. ده اول جزء عايزه اتكلم عليه، تمام كده. طيب الجزء الثاني اللي عايزه اتكلم عليه برضه هو ان انا عندي الاصوات بتاعه الشيست اللي هنسمعها على الشيست. هي المفروض ان احنا عشان نكون ده التبسيط للكلام اللي عندكم كله هما صوتين اتنين. خلاص. الصوت الاولاني اللي هو اسمه فيزيكولار ساوند، الصوت الثاني اسمه برونكيال ساوند. طيب ايه الكلام الكتير؟ هنتكلم على كل الكلام اللي عندكم، بس هنقول بس الاول الكلمتين دول. ان الفيزيكولار ساوند ده عباره عن ايه؟ ده صوت الطبيعي جدا بتاع صوت النفس بتاعك وبتاعي وبتاع كل الناس، ده اسمه فيزيكولار ساوند. تمام. وده صوت سوفت وبسيط وهنتكلم عليه بالتفصيل بس كمان شويه. طيب ايه البرونكيال ساوند ده؟ البرونكيال ساوند، بس عشان عندكم ملخبطين الدنيا شويه، البرونكيال ساوند ده المفروض ان ده صوت مش طبيعي. يعني ايه؟ يعني ده صوت ما اسمعوش طبيعي على الرئه. تمام. امال اسمعه فين طبيعي؟ اسمعه طبيعي على البرونكاي. ده صوت بيبقى عالي شويه. خلاص. لو جيت حطيت السماعه بتاعتك على البرونكاي، سوري انا اسفه جدا، لو جيت حطيت السماعه بتاعتك على التراكيه، تمام، عند السوبر ستيرنال نوتش كده، هتسمع الصوت ده حلو قوي. يعني كده هو صوت طبيعي، صوت طبيعي، بس امتى؟ عند التراكيه بس. لكن هل الصوت ده بسمعه على الرئه؟ بسمعه على الرئه. امتى؟ في امراض معينه. ماشي كده. يبقى هقول الحته دي تاني. الاصوات بتاعتك صوتين، فيزيكولا وبرونكيال. وقلنا صوت الفيزيكولا ده ايه؟ ده صوت الطبيعي بتاع النفس. هات السماعه بتاعتك وحطها على اي مكان في الرئه بتاعتك او بتاعت اي حد سليم، هتسمع صوت الفيزيكولا ده. الصوت اللي انت سامعه ده اسمه فيزيكولا ساوند، هو ده الصوت الطبيعي بتاع التنفس بتاعك لما تحط السماعه على اي مكان في الرئه، مفيش اي مشكله. طيب ايه البرونكيال ساوند ده؟ هو ده صوت طبيعي، صوت طبيعي لما تحط السماعه بتاعتك فين؟ بس على التراكيه. تمام. طيب هل انا ممكن اسمع البرونكيال ساوند ده على الرئه؟ يعني جيت السماعه بتاعتي حطيتها على اي مكان في الشيست كده، هسمع البرونكيال ساوند ده؟ المفروض ما اسمعوش الا في امراض معينه. تمام كده. دول الكلمتين اللي عايزين نبدا بيهم عشان بس يبقى الدنيا واضحه بالنسبه لنا. طيب انا هتكلم على ايه بقى؟ هو هنا بس بدا عندكم بالبيزك لانج ساوند، تمام، اللي هي الاصوات البيزك بتاعه اللانج، اللي هي الاصوات الطبيعيه المفروض. زي ما قلت لك تبسيطا القصص دي كلها، هو انت عندك صوتين عشان يبقى احنا متفقين على ده، الفيزيكال والبرونكال، واهم حاجه تكون فهمت الكلمتين اللي قلتهم دول. بس الكلام اللي عندكم ده بزياده جدا ومفصلين فيه، ويعني مش جايبين كلام الصراحه مجودين فيه قوي. خلاص. بس احنا هنقرا الكلام ببساطه خالص. هو قال لك ان في صوت اسمها فيزيكولا، وزي ما احنا قلنا صوت اسمه ايه؟ برونكيال. مفيش مشكله. نقرا مواصفات الفيزيكولا. مش احنا قايلين ان الصوت لازم يكون ايه بالظبط؟ الانسبيريشن اكتر من الاكسبيريشن، واحنا عرفنا ليه. تمام. طيب الصوت ده بيبقى سوفت. انت جرب تجيب السماعه بتاعتك فعلا، تحطها على اللنج بتاعتك او على اللنج اي حد معدي قدامك حتى، شوف هتلاقي الصوت بتاعك صوت هادي ومفيش اي مشاكل فيه. ده بالنسبه لي مواصفات الفيزيكولار ساوند. تمام. ان هو الانسبيريشن اكتر من الاكسبيريشن، وان الصوت سوفت، وان هو حتى البيتش بتاعه الاكسبيريشن بتبقى لو. تمام. وزي ما قلت لك تسمعه فين؟ اي مكان في الرئه، اي حته في الرئه حط السماعه عليها، هو ده الصوت اللي هتسمعه، ده اسمه سكير ساوند. طب ايه حوار بقى الحاجات الكتير دي؟ البرونكيال هنا بقى بيقول لك ان البرونكيال مقسمه لك 3 حاجات. في حاجه اسمها برونكو فيزيكولار، في حاجه اسمها برونكيال، في حاجه اسمها تراكيال. طيب قايل لك ان البونك فيزيكولا ده بيكون فيه الانسبيريشن قد الاكسبيريشن، والتراكيال ساوند برضه بيكون فيه الانسبيريشن قد الاكسبيريشن. وبعدين قايل لك ان الصوت البرونكيال مدته بيكون فيه الانسبيريشن اقل في الوقت بتاعه من الاكسبيريشن. قال لك ان البونك فيزيكولا ده هو البونك فيزيكولا، بس الفكره كلها بيقول لك ان هو خليط من الصوتين، ما بين الصوت بتاع الفيزيكولا الصوت الطبيعي، وصوت البونكاي اللي هو الصوت اللي انا المفروض ما اسمعوش على رئه طبيعي. بس هي دي الفكره كلها. فهو تلاقي ان هو في البونك فيزيكولا قايل لك كل حاجه انترميديت، سواء الانتنستي سواء البيتش، كل حاجه انترميديت. خلاص. طيب بالنسبه للبونكيال ساوند، لا ده صوت مش طبيعي ان انا اسمعه اصلا، يعني انا مش طبيعي ان انا اسمعه على الرئه. خلاص. ده البونكيال ساوند اللي هو بيكون فيه الانسبيريشن اقل من الاكسبيريشن. تمام. والصوت ده بيكون صوت لاود، صوت عالي، حتى البيتش بتاعه الاكسبيريشن بتكون عاليه.
تمام. التراكيان ساوند بيكون في الانسبيريشن قد الاكسبيريشن، وبرده صوت عالي. ده الصوت الطبيعي بسمعه فين؟ بسمعه عند التراكيه، اللي هو في الجزء اللي هو لو انت حطيت سماعه عند السوبر سيرنا نوتش، ده مكان التراكيه، حط السماعه عليه هتسمع صوت التراكيه. طيب هو هنا قايل لك ان صوت البرونكيال حاجه والتراكيال حاجه. كمان شويه على فكره هيقول لك ان البرونكيال هو نفس صوت التراكيال، زي ما انا قلت لك في الاول لما قلت لك ان طبيعي البرونكيال ساوند ده بسمعه طبيعي جدا على التراكيه، لكن مش طبيعي على الرئه. زي ما انا قلت لك الكلمتين قلناهم في الاول خالص، دول اهم حاجه تبقى فاهمهم معايا. خلاص. لكن هو في الداتا بتاعتكم يعني هو قايل لك هنا ان ده حاجه وده حاجه. بعد كده كمان شويه على فكره هيجي في الجزء بتاع الابنورمال ساوند، يعني انت بتسمعها على الرئه، هيجي يقول لك لا التراكيال هو البرونكيال ساوند. فهو بس في شويه لخبطه في الداتا بتاعتكم، او مش عارفه، بس هم يعني الداتا مش حلوه خالص، يعني مش احسن حاجه في الدنيا. طيب نرجع تاني. ده بالنسبه لي الاصوات اللي احنا قلناها، البيزك لانج ساوند، زي ما احنا قلنا الاصوات بتاعتكم فيزيكولار او برونكيال، او حاجه ما بينهم برونكو فيزيكولار، وبعدين الايه تراكيال ساوند في الاخر. طيب ايه الاصوات المش طبيعيه؟ يعني ايه؟ يعني اصوات انا المفروض كطبيعي كشخص نورمال ما اسمعهاش على رئه. خلاص. اول حاجه فيزيكولار ساوند. انت هتلخبطي لي الدنيا، اللي مشيتي لسه قايله ان الفيزيكولار ساوند ده اصلا الصوت الطبيعي بتاع الرئه، ازاي يعني يبقى بنورمال؟ ما هو الصوت الطبيعي ده ممكن يبقى صوت مش طبيعي. يعني ايه؟ بالراحه. يعني الفيزيكولار ساوند، مش احنا لسه واخدين مواصفات وقلنا ان هو صوت بسيط؟ اسمعوا، هات السماعه واسمعوا، هتعرف ان ده صوت فعلا سوفت بسيط، ما فيهوش يعني ما فيهوش مش عالي مش لاود. زي ما قلنا ان الانسبيريشن بيكون اطول من الاكسبيريشن. لو اتغير في مواصفات الصوت ده، يعني هو فيزيكولار ساوند برضه، بس المواصفات بتاعته اتغيرت، لقيت لا الصوت بقى قوي بقى هارش، دي اول حاجه. الصوت يبقى هارش، يبقى الاكسبيريشن يعلى، انت تسمع الصوت هارش تمام قوي، وفي نفس الوقت تلاقي الاكسبيريشن طول، يبقى ده كده نورمال؟ لا كده ابنورمال. ده كده الصوت بتاعي المفروض يكون سوفت، والمفروض يكون الانسبيريشن اطول من الاكسبيريشن. ده كده الصوت ده لا ما بقاش الطبيعي بتاعي، بقى حاجه ابنورمال. خلاص. يبقى اول ابنورماليتي عندي ان الفيزيكولار ساوند اللي احنا عارفينه بمواصفاته اللي احنا لسه قايلينها يتغير ازاي؟ اول حاجه بدل ما كان صوت سوفت لا يبقى صوت هارش. خلاص. ويحصل معاه برولونجد في الاكسبيريشن. ايه حوار بقى برولونجد الاكسبيريشن ده؟ هنقولها بسرعه. المفروض ان انا زي ما احنا قلنا ان الانسبيريشن عمليه اكتف والاكسبيريشن عمليه باسف. تمام. طيب الاكسبيريشن، عشان اعمل اكسبيريشن المفروض الاي ويز بتاعتك كلها بيحصل لها ايه لما تيجي تعمل اكسبيريشن؟ بتوسع عشان اخد نفس. خلاص. طيب لكن سوري معلش، يبقى الانسبيريشن لما اجي اخد انسبيريشن لما اجي اخد نفس كل الاي وي بتاعتي بتوسع عشان اعرف اخد نفس كويس. طب في الاكسبيريشن المفروض ان هي تضيق عشان اطلع ايه؟ كل الاي وي بتاعتي بتضيق عشان اطلع النفس اللي انا اخدته. لحد كده تمام؟ طيب انا دلوقتي لو انا واحد عندي ديزيز زي امراض مثلا زي البرونكيال ازمه مثلا، البرونكيال ازمه المفروض ان العيان ده عنده ايه؟ العيان ده عنده الايوي بتاعته ضيقه. ماشي. بغض النظر بقى عن الفكره بتاعتها، بتتكلم عن فكره ان الايوي في العيان ده اصلا ضيقه. ماشي. طيب الايوي اللي ضيقه دي انا لما اجي اخد نفس كده كده هتوسع، صح كده؟ ما هي طبيعي اصلا العمليه اكتف فبتوسع. طيب وسعت وخدت نفس الحمد لله. طيب اما اجي اخرج النفس، طب ما انا الايوي بتاعتي ضيقه، المفروض الايوي هتضيق ازيد ما هي ضيقه اساسا اوريدي. تمام. طيب فبالتالي حضرتك فالاكسبيريشن بياخد وقت اطول بكتير. خلاص. يبقى تاني فهمنا كده الموضوع الاولاني. انا بتكلم على ايه دلوقتي؟ انا بتكلم على ابنورمال ساوند بسمعها على التشيست، اصوات مش طبيعيه. اول صوت ان الفيزيكولار ساوند بتاعي ده صوت طبيعي، لكن الكاركتر بتاعته تتغير، يبقى كده احنا كده في حاجه مشكله. خلاص. إيه اول كاركتر تتغير؟ ان الصوت يبقى هارش وفي نفس الوقت الاكسبيريشن يطول. امتى يطول؟ لو في اي امراض تضيق الاي واي. خلاص. زي البرونكيال ازمه. تاني مشكله عندي ممكن برضو تبوظ الفيزيكولار ساوند، ان الصوت يبقى ديمينشد، يقل او يختفي تماما. طب زي في ايه؟ زي في امراض كتير، من ضمنها مثلا الشخص الاوبيز. تمام. من ضمنها النيموثوركس، من ضمنها البيول افيوجن. تمام. طيب الحاجه الثالثه ان الصوت يبقى ديمينشد، يعني الفيزيكولار ساوند اللي انت بتسمعه طبيعي ده يقل، بس في نفس الوقت يبقى معاه برولونجد ايه؟ اكسبيريشن. وده في ايه؟ في انهي مرض؟ في السي او بي دي. تمام. ده كده اول ابنورماليتي بتحصل عندي في الساوند اللي انا بسمعها. تاني ابنورماليتي هو البرونكيال ساوند. البرونكيال ساوند ده هو ابنورمال ولا ده نورمال؟ هو بقى جايب الكلام الصح هنا. تمام. هو قايل لك ان البرونكيال ساوند زي مين بالظبط؟ قايل لك زي التراكيال ساوند. خلاص. but in other ايه؟ abnormal site. خلاص كده نفس الكلام اللي قلته لك في الاول خالص، قلت لك ان انا طبيعي بسمع البرونكيال ساوند ده على التراكيه. خلاص. ولكن مش طبيعي ان انا اسمعه على الرئه او في اي حته في الرئه. خلاص. طيب فالبرونكيال ساوند ده اسمعه فين او اسمعه امتى او ايه الفكره بتاعته؟ الفكره بتاعته ان اسمه برونكيال لان نظرا لان الالفيولاي مش شغاله. تمام. الالفيولاي بتاعتك اوت اوف فانكشن، مش شغال. خلاص. امال مين اللي شغال؟ الهواء بيدخل في الاير ويز بتاعتك يوصل لحد الالفيولاي يجي يدخل في الالفيولاي فيها مشكله فيرجع تاني. عشان كده انا سميته برونكيال ساوند، عشان كده الصوت بيبقى عالي ما بيدخلش اصلا جوه الالفيولاي. تمام. فهمنا كده الفكره؟ طيب بيبقى فين بقى البرونكيال ساوند ده؟ بسمعه امتى على الرئه؟ امتى اسمع البرونكيال ساوند على الرئه؟ لو انا عندي كونسوليديشن
كونسوليديشن يعني الالفيولاي بتاعتي مليانه بقى ايه، مليانه بص ومليانه بلد ومليانه واي بي سيز وحاجات، الدنيا بايظه خالص. فالالفيولاي بتاعتي مليانه حاجات انا مش الهواء مش هيقدر يدخل جواها. عشان كده زي ما قلنا الهواء بيمشي يدخل في كل الاير واي، بونكاي بقى وبونكيولو وبتاع لحد ما يوصل للالفيولاي، لا الالفيولاي اصلا مش شغاله وبايظه فيرجع تاني. خلاص ده بالنسبه للبرونكيال ساوند. اسمعه فين؟ في الكونسوليديشن، اسمعه زي ما احنا قلنا في الكولابسد ويز باتنت، لازم يكون الايروي باتنت تمام، لان الايروي مش سليمه او مش مفتوحه، فانا هسمعه ازاي؟ طيب كولابس يعني في نفس الفكره ان الالفيولاي مقفوله لكن الايروي سليم، نفس الكلام الهواء يدخل في كل الايروي سواء برونكاي برونكيول يجي يدخل على الالفيولاي، الالفيولاي ما فيهاش ايه، الالفيولاي مش مفتوحه اصلا. ماشي. طيب الحاجه اللي بعد كده برضه من ضمن الحاجات اللي بسمع فيها البرونكيال بيرست ساوند، لو عندي برضه ايه نفس الفكره برضه كومبيرست لانج تمام، بلاج بلو فيوجن، نفس الكلام لو في كافيتيشن، نفس الكلام لو بالمونري فايبروزس، كل الحاجات دي بوظه مين؟ مبوظه الالفيولاي، لكن الاي وي سليم. هي دي الفكره بتاعتي، الاي وي سليم الهواء بيدخل فيه لكن الالفيولاي بتاعتي بايظه ومش شغاله. طيب الحاجه اللي بعد كده عندي حاجه اسمها كافيرنس وحاجه اسمها امفوريك. والصراحه الكافيرنس والامفوريك دول انواع من انواع البرونكيال ساوند تمام، يعني هما مش اصوات لوحدهم، لا هما انواع من الايه، من انواع من البرونكيال ساوند. طيب الكافيرنس ده صوت لو بيتشد تمام، التردد بتاعه قليل. الفكره ان انا بسمعه امتى الكافيرنس ساوند ده؟ بسمعه لما يكون عندي كافيتي، خلاص صوت تحس ان هو الهواء بيدخل في كافيتي، هو ده الكافيرنس بيرست ساوند. خلاص زي مثلا في اللونج ابس، الابسس بالنسبه لي هو الكافيتي. طيب الانفورك ده بيبقى صوت بيحصل ازاي؟ لما الهواء يدخل من مكان صغير او مكان الهواء اندفع يعني من حته صغيره على مساحه واسعه، زي ايه بالظبط كده؟ وبيبقى هاي بيتش ده البارت بتاعه عالي. طيب هو زي ايه بقى ان الهواء يدخل من مساحه صغيره على مساحه واسعه، او من حته صغيره يندفع من حته صغيره على مساحه واسعه زي النيوموثوركس تمام. المساحه الواسعه بالنسبه لي سواء تنشن طبعا او اوبن نيوموثوركس، زي المساحه الواسعه بتاعتي هي الايه، هي البلور تمام كده. ده بالنسبه للابنورمال ساوند. يبقى الابنورمال ساوند الفيزيكولار ساوند لو اتغير الكاركتر بتاعته، دي حاجه مهمه قوي، مش الفيزيكولار ساوند ابنورمال، لا الفيزيكولار ساوند ده نورمال لكن اتغير الكاركتر يبقى كده ايه بالظبط ابنورمال. الحاجه الثانيه البرونكيال ساوند عارفين بتسمعوا فين؟ الحاجه النوعين بعد كده من انواع البرونكيال ساوند اللي هو الكافيرنس والانفوريك. طيب بعد كده بيقول لك في اديشنال ساوند، في اصوات ثانيه غير دي، في اصوات ثانيه ممكن اسمعها في على التشست. في صوت، اول صوت عندي اسمه ويز او اسمه رونكاي تمام. المفروض ان الويز هو رونكاي، مفيش فرق ما بينهم خالص. طيب ايه بقى صوت الويز او صوت الرونكاي ده؟ صوت الويز او صوت الرونكاي ده صوت عامل زي صوت الصفاره بالظبط كده. عارفين الناس اللي بيجي يقول لك ايه يا دكتور انا صدري بيزيق، هي دي ويز تمام، فهي دي ويز او رونكاي، هي صدري بيزيق دي معناها ويز. طيب هو ايه بقى الويز ده؟ التعريف بتاعه ايه؟ هو كونتينوس ميوزيكال ساوند. يعني ايه بقى كونتينوس ميوزيكال ساوند؟ صوت مستمر مش متقطع تمام، وميوزيكال ساوند زي صوت الصفاره بالظبط. طب سبب الويز ده ايه؟ سبب الويز ده نتيجه ان الاي واي حصل فيها نيرونج، الاي واي بتاعت حضرتك اتضايقت. خلاص طيب ده بالنسبه للديفينيشن في الاول. طيب هو عايز يتكلم على ايه بعد كده بالنسبه للويز؟ عايز يتكلم على، طيب هو بيتكلم بعد كده على الميكانيزم زي ما احنا قلنا خلاص ان هو كده كده في الاول في الاخر الويز سببه ببساطه خالص نيرونج ليه الايروي ضيقت، فانا جاي اخرج الهواء مش عارفه اخرجه بس كده. ده بالنسبه للميكانيزم. طيب الويز بيتكلم فيها عن ان هو اما تكون مونوفونيك يا بوليفونيك. يعني ايه بقى مونوفونيك يعني ايه بوليفونيك؟ طيب قبل ما نشرح المونوفونيك والبوليفونيك عايز اقول على حاجه، ان انا عندي الويز في منه نوعين، في حاجه اسمها السيبلنت وحاجه اسمها السونورس. ماشي. ايه بقى السيبلنت والسونورس ده؟ السيبلنت صوت هاي بيتشد، يعني انا بسمع صوت ويز بس الصوت ده التردد بتاعه عالي. خلاص. طيب السونورس صوت لو بيتش، يعني ويز برضه بس ويز مالها بتبقى البيتش بتاعها قليل تمام كده تمام. طيب اما يجي يتكلم على السيبلنت اسمع ده فين واسمع ده فين. السيبلنت زي ما قلنا صوت تردده عالي، بسمعه على البرونكاي الصغير او البرونكيول الصغيره في البريفري على السايد بتاع الشيست. خلاص تمام. طب السونوس ده لو بيتشد، يبقى دول الصوتين بتوع الويز يا سيبلنت يا سونوس. قلنا السيبلنت ده هاي بيتشد بسمعه في البرونكيول الصغير وعلى السايد، اما السونوس ده هاي بيتشد سوري دول لو بيتشد بسمعه في السنتر على البرونكيول الكبير تمام، على البرونكاي الكبيره في السنتر في نص الشيست كده تمام. طيب انت قلت لي الكلام ده ليه؟ انا بقول الكلام ده عشان تعرف ان الويز زي ما قلنا صوتين سيبلنت وسونوس، فلما اقول لك مونوفونيك يعني انت تسمع صوت واحد، الشيست كله يبقى صوت واحد نغمه واحده خلاص، سنجل تون زي ما هو مكتوب. ودي على فكره طيب هنتكلم وبعدين هرجع لك تاني حته المونوفونيك. يبقى بس انا قلت لك سيبلنت وسونوس، قلت لك مواصفاتهم عشان تعرف ان الويز يا سيبلنت يا سونوس يا الاثنين مع بعض.
خلاص. طيب عشان كده هو هنا مقسمه لك، قال لك مونوفونيك يعني يا اما نغمه واحده مونوفونيك، يا اما يكون الويز ده نغمه واحده، الشيست كله نغمه واحده، احط السماعه هنا زي هنا زي هنا، خلاص ده معناه مونوفونيك. ماشي، ان الشيست كله نغمه واحده. او بوليفونيك، يعني ايه بوليفونيك؟ يعني نغمتين اللي هم مين؟ يا سيبلنت يا سوناس، يا صوت عالي هاي بيتشد يا صوت واطي اللي هو لو بيتشد. يعني احط السماعه على هنا ممكن يبقى سيبلنت، احط السماعه على هنا يبقى سوناس، وهكذا الاثنين مع بعض في نفس الايه الوقت. خلاص ده بالنسبه لي الايه بوليفونيك ومونوفونيك. مونوفونيك بس بيقول لك فيها زي ما قلنا ان هو نغمه واحده، يا اما ان انا احط الشيست كله سيبلنت، يا اما الشيست كله سونوس. فبيقول لك ان انت لو لقيت العيان بتاعك، الكلام اللي مكتوب عندكم، انت لقيت العيان بتاعك فيكسد وسنجل تون، ده غالبا ايه؟ يعني انت تحط السماعه فيكسد ثابت، كل ما تشوف العيان تحط السماعه هي نفس النغمه، سواء سيبلنت بقى او سونوس على حسب النغمه اللي موجوده. خلاص تحط سماعه هنا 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 والعيان ثابت على كده، ده غالبا احتمال انه يكون بونكيال ايه كارسينوما. خلاص كده ده بالنسبه لي الجزء بتاع الويز. احنا فهمنا يعني ايه سيبلنت وسونوس، دول انواع الويز، النغمتين اللي انا بسمعهم، يا اما اسمع النغمتين مع بعض يبقى اسمها بوليفونيك، يا اما اسمع نغمه واحده اللي هي مونوفونيك. تمام، ده بالنسبه لي الجزء بتاع الويز. الجزء اللي بعد كده بيتكلم على الونكاي. احنا قلنا اصلا هو قايل لك فوق ان الويز هو ونكاي. خلاص السؤال اللي بيقول لك ان الونكاي ماشي هو اولد سونوس، احنا عرفنا يعني ايه سونوس بقى، خلاص خلاص تمام. ونكاي ان هي 200 هرتز، وان السكريشن بيبقى غالبا سببها سكريشن في الاي واي. الحاجه الثالثه حاجه اسمها ايه؟ الحاجه الثالثه حاجه اسمها انسبيراتوري سكواكس. ايه السكواكس ده؟ السكواكس ده نفس الويز بالظبط، عارفين ان هو عمال يدور ويلف في نفس الحاجه، يعني احنا عمالين نتكلم على نفس الحاجه سواء بقى ونكاي. يقول لك انسبيراتوري سكواكس هي نفس الفكره، ويز برضه، بس الفكره ان هو شورت ديوريشن، نفس الويز بالظبط بس هو انسبيراتوري يعني بيبقى في الانسبيريشن، وبيبقى شورت ديوريشن مدتها اقل من مده الويز. دي كده الايه السكواكس. تمام. بالنسبه للكلمه مكتوب عندكم هو قال ان هو ايه؟ ان هو ساوند بيبقى في الليت انسبيريشن وبيبقى هاي ايه؟ هاي بيتشد. ماشي. والاسباب بتاعته اللي بيعمل كده زي بيحصل في الانترستيشن بالمونو فايبروزس، وزي اللي بيحصل في الالرجيك ايه الفيروس. طيب الاسترايدو برضه ويز، احنا لسه في نفس المكان عمالين ندور نلف في نفس المكان. طب ايه الاسترايدو دي؟ برضه انسبيراتوري ويز. تمام، بتبقى اكتر عند الابر ايه الابر اير واي والتراكيه واللارنكس. يبقى الاسترايدو برضه ويز بس في وقت الانسبيريشن، وبتبقى اكتر في الابر اير واي وعند التراكيه واللارنكس. طيب ده الصوت الاولاني اللي هو الويز بالنسبه للاديشنال ساوند. الصوت الثاني هو الكريكلز. ايه حوار الكريكلز ده؟ هو اسمه كريكلز ماشي، اسمه كريبيتيشن صح برضه تمام، بس هم كاتبين عندكم الاسم الكريكلز فخلينا في الاسم اللي عندكم. هو ايه الكريكلز؟ عكس الويز، هنعرفه على انه عكس الويز. اسفه جدا. نكمل. الكريكلز قلنا ان هو صوت عكس الويز على طول. يعني ايه عكس الويز؟ الويز كنا قلنا كونتينيوس، صوت كونتينيوس ده صوت انتربشن او ديسكونتينيوس. تمام، الويز كنت بقول هناك صوت ايه؟ ميوزيكال ساوند. لا ده مش ميوزيكال ساوند، ده نون ميوزيكال ساوند. خلاص كده تمام. بيتسمع موستلي during الانسبيريشن. يبقى الكريكلز عكس الويز على طول، ده كونتينوس، الويز كونتينوس ميوزيكال، الثاني ده ديسكونتينوس او بقول عليه انتربتد نون ميوزيكال ساوند، بيتسمع موستلي during الانسبيريشن. انواع الكريكلز هما كاتبين خدوا عندكم تقسيمه غريبه الصراحه شويه، حاجه اسمها كونسونيتنج ونون كونسونيتنج. يعني ايه كونسونيتنج ويعني ايه نون كونسونيتنج؟ كلمة كونسونيتنج يعني بترن. يعني ايه؟ يعني صوت الكريكلز وانا نسيت اقول لكم يعني ايه صوت الكريكلز اصلا. صوت الكريكلز عارفين بالظبط زي صوت ايه؟ صوت الشيشه. بالظبط زي صوت الشيشه، انت بتسمع على صدر العيان صوت نفس صوت الشيشه بالظبط. خلاص فهو نفس الفكره بالظبط كده. خلاص فهو نفس الكلام. فبيقول لك يا اما الكريكلز دي لما اجي احط السماعه التقسيمه بتاعتها بتبقى متقسمه عندكم على اساس كونسونيتنج ونون كونسونيتنج بناء على الصوت اللي انا بسمعه. خلاص يعني ايه؟ يعني انا احط السماعه واسمع صوت الكريكلز، لو سمعت الصوت بيرن تحت وداني كده يبقى معناه ان هو كونسونيتنج. خلاص بيرن تحت السماعه بتاعتي يبقى معناه ان هو كونسونيتنج. خلاص طيب لو الصوت ما بيرنش يبقى ده نون كونسونيتنج بس. يبقى هي متقسمه عندكم على اساس السمع مش اكتر. طيب يعني ايه كونسونيتنج؟ احنا قلنا ان الكونسونيتنج مقسمهم برضه، احنا قلنا خلاص ان هو ده الصوت معناه ان الكريكلز بترن كده لما سيكا اسمعها. وبيقول لك ان هو في نوعين من الكونسونيتنج، ممكن يكون يا اما الكونسونيتنج يبقى اسمعها في اول انسبيراتوري فيبقى ايرلي انسبيراتوري، او اسمعها في اخر الانسبيريشن يبقى اسمها ليت انسبيراتوري. تمام، ومديك امثله طبعا على كل واحد. يعني لما يقول لك الكونسونيتنج كريكلز اللي بسمعها في اول انسبيراتوري زي مثلا في البرونكايتس، في البرونكايتس برونكيكتيزيس مثلا. تمام، اللي انا الكونسونيتنج اللي بسمعه في اخر الكريكلز، سوري الكونسونيتنج كريكلز اللي بسمعه في اخر الانسبيراتوري زي الانترستيشن بالمونو فايبروزس. تمام،
وهكذا. ده بالنسبه لي التقسيمه اللي هي الكونسونيتنج، اللي احنا قلنا بنقسمه لكونسونيتنج ونون كونسونيتنج. طب النون كونسونيتنج اللي هو اير فلويد انترفيرنس على البرونكاي والالفيولار ليفل، اللي هي نفس الكلام اللي قلت عليكم، اللي هو اللي قلتها لكم ان اصلا الكريكلز معناها انها نفس صوت الشيشه. يعني ايه بقى الميكانيزم يعني، او الفكره بتاعته، ان في هواء بيعدي سوري قصدي ان انا عندي هواء بيعدي على سكريشنز، او هواء بيعدي على ايه، على ميه. ماشي، يبقى اير فلويد ان هو نفس اللي كاتبه كده في النون كونسونيتنج، ان انا عندي اير فلويد انترفيرنس او تداخل او ما بين الايه، ما بين الهواء والميه، خلاص، على البرونكاي والالفيولار ليفل، على مستوى طبعا البرونكاي والالفيولار ليفل. وده طبعا حاجه اسمها بابلنج كريكلز. بابلنج دي هي نفس ميكانيزم الشيشه بالظبط، خلاص. طبعا بتحصل في الايه، ضمن الحاجات على فكره ان هي بتحصل برضه في الهارت فيلير، تمام، زي ما جاب لكم المثال اللي عندكم في الاخر. طب قبل ما نسيب السلايد تاني، الاديشنال ساوند هم صوتين، يا اما ويز يا اما كريكلز. واتكلمنا على الويز وقلنا ان هو كونتينوس ميوزيكال ساوند، وقعدنا ندور ونلف شويه في الويز، بس فهمنا فكره الويز ان هي بتتقسم لمونوفونيك وبوليفونيك. وبعدين اتكلمنا على حاجه اسمها هونكاي، حاجه اسمها انسبيراتوري سكواكس والستايدو، وكلهم ويز بس معاها كلمه زياده بس. الكريكلز قلنا ان هو ديسكونتينوس او بقول عليه انتربتد نون ميوزيكال ساوند، وقسمناه بناء على السمع اللي انا بسمعه بالسماعه بتاعتي، يا كونسونيتنج يا نون كونسونيتنج. ودايما نفتكر الكريكلز اللي هو الميكانيزم بتاعها هو الشيشه بالظبط كده. اخر صوت عندي او الصوت اللي قبل الاخير هو البلورا راب. يعني ايه البلورا راب ده؟ هو interrupted sound laser like localized ولو بيتشد، تمام. الفكره ان هو ايه، هو طبعا لو بيتشد لما قارنه بالكريكلز يعني بسمعه during الانسبيريشن والاكسبيريشن، بس ما عمري بسمعه during الاكسبيريشن لوحده، خلاص. طيب البلور راب هو صوت الاحتكاك ما بين الطبقتين بتوع البلور. احنا عارفين ان البلور بايتال لير وفيسرال لير، تمام، طبقتين. فلو حصل ان في مشكله عندي ادت الى ان طبقتين، طبعا المفروض ان في ما بين الطبقتين حاجه عشان تعمل لها لوبريكانت، تمام. فلو حصل عندي مشكله زي البلوزي، زي التهاب في البلوه، التهاب البلوه ده يخلي الطبقتين يعملوا فراكشن مع بعض، يخلي الطبقتين يعملوا احتكاك مع بعض. صوت الاحتكاك ده، تمام، هو ده صوت الفراكشن بالظبط. سوري، صوت الاحتكاك ده هو صوت البلوه راب، خلاص. بس كده، ده بالنسبه للبلوه راب. طيب الميكانيزم بتاعها لسه قايلها لكم، فراكشن للراب بلورال سيرفيس، فراكشن ما بين طبقتين البلوه، خلاص. طيب بينتج من ايه؟ اعتقد ان السلايد دي ضمه كمان معاها الصوت اللي بعد كده. طيب ماشي، المهم احنا عرفنا خلاص ان البلور راب، عرفنا الديفينيشن بتاعه، عرفنا ان هو الميكانيزم بتاعه فراكشن ما بين طبقتين البلور، وان هو يا اما يكون سببه ايه، سبب بلوزي عامه، التهاب في البلور عامه، سواء كان البرايمري او سكندري. ده بالنسبه لي البلور راب، الموضوع سهل جدا. اخر صوت عندنا هو الفوكال ريزونانس. الفوكال ريزونانس بتاعك هو عباره عن ايه؟ ده الصوت بتاع الفوكال كورد، اسمه فوكال ريزونانس لان ده صوت الفوكال كورد، تمام. الفوكال ريزونانس ريزلت من ترانسميتد فويس من اللارنكس، تمام. يبقى هو فوكال ريزونانس لان ده صوت الفوكال كورد بيبقى ترانسميتد للفويس، الفويس بيتنقل من اللارنكس اعتمادا على ايه، او depending upon the filtering rule بتاع الهاي فريكوانسي كومبوننت بتاع الايه فويلز بالهيلثي الفيلا. انا اسفه جدا. طيب نرجع تاني، انا بتكلم على ايه تاني؟ انا بتكلم على الفوكال ريزونانس، وقلنا ان هو ده صوت الفوكال كود، تمام، او صوت فايبريشن بتاعه الفوكال كود بتتنقل من خلال الاير واي والشيست وول عشان اسمعها على الشيست وول، خلاص. يعني الصوت جاي من فوق خالص من عند الفوكال كود كده، ماشي، من عند اللارنكس، صوت الفايبريشن بتاع الفوكال كود ده اللي موجود في اللارنكس انا بسمعها طبعا بتتنقل من خلال الاير واي عشان اسمعها تحت على الايه، على الشيست، خلاص، على الشيست وول. ده الفوكال ريزونانس اللي انتوا خدتوها المفروض في البالبيشن، انتوا اكيد خدتوها بالبيشن. فلو انتوا خدتوها في البالبيشن اللي هو الجزء بتاع ايه، لما نقول العين ولا 4 4 ولا 4 4، هي دي، بس انا هسمعها بقى، خلاص. فالتي في اف اسمها في البالبيشن تي في اف، اسمها بقى في السماع او في الاوسكالتيشن اسمها فوكال ريزونانس، هي نفسها بالظبط، نفس الكلام. انت هتحط السماعه برضه تقول العين ولا 4 4 ولا، هي نفس الكلام بالظبط، خلاص. طيب انا بسمعها فين؟ انا بسمعها سوري بقى، امتى اسمعها يعني، امتى فعلا اقول العين ولا 4 اسمع صوت قوي كده؟ لو العيان عنده 3 سي، ماشي، كونسوليديشن وكولابس وكافيتي، 3 حاجات دول بالظبط. طبعا كافيتي لو كان ايه سواء فيشر، ولو كان سراوند بكونسوليديشن، يبقى 3 سي. احفظها ان الفوكال ريزونانس مع 3 سي زي ما انتوا حافظينها في البلبيشن، هي نفس الكلام بتاع البلبيشن بالظبط، بس دايما انا بحط السماعه وبسمعها، خلاص. فالاسم اتغير، يعني بدل ما اقول لك تي في اف بقول لك فوكال ريزونانس. طيب الانواع بتاعتك قال لك هنا ان الانواع عندي كذا نوع. اول نوع عندي حاجه اسمها برونكوفوني. يعني ايه برونكوفوني؟ بصوا، هو الانواع ما فيهاش اي مشكله خالص، هي الفكره كلها ان هو ايه، ان انت دلوقتي جبت السماعه وحطيتها هنا، خلاص، قول العين قول 4 4،
فالعيان بيقول طبعا 4 فانت سمعتها عاليه قوي فسميتها بونكوفوني. يعني ايه بونكوفوني؟ يعني صوت عالي قوي كاني جبت مايك وحطيته. خلاص دي كلمه بونكوفوني. يبقى اول نوع اسمه بونكوفوني. ماشي. نورمالي ان السبوكن ساوند ان الكلير بط ايه disease side become loud وكلير. يبقى بونكوفوني افتكر دايما انت جبت مايك وحطيته ان الصوت بيبقى كلير وبيبقى لاود عالي قوي. ده اول نوع من الفوكال ريزونانس. النوع الثاني من الفوكال ريزونانس اسمه ايجوفوني. الايجوفوني ده انت جبت السماعه حطيتها على نفس العيان في نفس المنطقه اللي عنده فيها مشكله، عنده كونسوليديشن مثلا ولنفرض. تمام. اقول للعيان قول 4 حسيت ان العيان بيقول ايه 4 ايه دي بقى؟ يعني انه صوت مخنف. خلاص كده يبقى نيزل تون. ماشي كده. الاوجوفني هنا عرفناها على انها ايه الاي تو اي تشينج ات ذا ديزيز سايت. تمام. في انهي اريا؟ في الاريا اللي فيها كونسوليديشن. خلاص كده. ده النوع الثاني من مين؟ الفوكال ريزونانس. النوع الثالث حاجه اسمها ويسبرنج بيكتولوجي. ويسبرنج بيكتولوجي يعني ايه؟ همس الصدر، اللي هو تحط السماعه تقول للعيان قول 4 بالراحه، فالعيان يقول ايه 4 فانت تسمعها 4. انت فاهم الفكره؟ خلاص يبقى ده بالنسبه لي الايه 3 انواع. اقول تاني انا بتكلم عن الفوكال ريزونانس، وعرفنا الفوكال ريزونانس ده صوت الفايبريشن اللي بيحصل بتاع الفوكال كورد اللي بيحصل فيه اللارنكس بيتنقل عن طريق الاير واي واسمعه انا على الشيست. خلاص كده تمام. طيب الفكره بالنسبه لي فكره الانواع بتاعته 3 انواع من الفوكال ريزونانس، وعرفنا ان الفوكال ريزونانس ده يساوي في البالبيشن تي بي ال، هو نفس الكلام بالظبط ونفس الاسباب اللي بتعمل ده اللي بتعمل ده، بس ده صوت بحسه بايدي وده صوت بسمعه بوداني بس مش اكتر. وبعدين عرفنا ان هم كام نوع؟ 3 انواع بالنسبه للاوسكالتيشن. في نوع الاول نوع اسمه بونكوفوني. البونكوفوني ده الصوت بيبقى لاود وكلير، خلاص كاني حطيت ميكروفون بالظبط. طيب الاوجوفوني ان هو نيزل تون مخنف، الصوت مخنف. خلاص اللي هو الاي 2 اي ان الاي بتتحول لايه. ماشي تمام. عند ديزيز سايز طبعا. الحاجه الثالثه ويسبرنج بيكتولوجي ان هو صوت الهمس، يقول بالراحه العين يقول صوت واطي انت تسمعه صوت عالي جدا. خلاص عند طبعا عند حاله السماع عند المنطقه اللي فيها المشكله. ده بالنسبه لي الجزء اللي احنا قلناه. دي تقريبا اخر سلايد. طيب يبقى احنا كده خلصنا الكلام اللي احنا عايزين نقوله بالنسبه لي اللي احنا اتكلمنا من الاول خالص على ايه؟ على النورمال بيزك ساوند. تمام. وقلنا الاساس عندك فيزيكولار وبرونكيال، وبعدين فسرنا شويه. بعد كده الحاجه الثانيه على طول اتكلمت على السلايد اللي بعد كده ده البيزك ساوند. بعد كده اتكلمت على الابنورمال وقلنا الابنورمال سواء فيزيكولا الكاركتر بتاعته اتغيرت او البرونكيال ساوند والانواع بتاعته كافيرنس او امفويك. بعد كده اتكلمنا على الاديشنال ساوند اللي هم الويز والكريكلز. اللي بعد كده اتكلمنا فيه على البلور رب اخر صوتين عندي والفوكال ريزونانس بالانواع بتاعته. تمام. اللي المفروض انا بعد كده هنا في السلايد دي بيتكلم على فكره ان الفوكال، احنا قلنا الكلام ده السلايد اللي فات، ان الفوكال ريزونانس ايه اسبابه. زي ما قلنا ان هم 3 سي اللي احنا قلناهم اللي هو الكونسوليديشن والكولابس والكافيتيشن. تمام. طيب اخر حاجه بس السلايد دي بيتكلم على شويه يعني نوت ما فيهمش حاجه، مسهلين جدا. المفروض ان اعتقد ان انتم المفروض تكونوا عارفينهم يعني. طيب مثلا اول حاجه في النوتس دي هنقراهم مع بعض بسرعه جدا عشان كمان الوقت يعني. اول حاجه في السلايد دي مثلا بيتكلم على فكره ايه؟ ان في السي او دي العيان بيبقى عنده بارلل شيب تشيست، يعني بيبقى الشيست بتاعه الشيست البرميلي شبه البرميل. خلاص فبيبقى الانتروبوستيريور دايمتر يساوي اللاترال دايمتر. دي اول حاجه. وطبعا الريبس بتبقى هوريزونتال. هو هذا بس بيوصف لك ان عيان، هو انا مش عارفه انتوا خدتوا السي او دي اصلا نظري يعني معاكم ولا ايه، والمشكله ان انا صراحه مش عارفه النظام بتاعكم ايه. فيعني انا بتكلم اعتمادا على ان انتوا المفروض واخدين السي او دي نظري بس. تمام هنحاول نشرحها برضه. ان العيان السي او دي بيبقى الشيست بتاعه فيه مشكله، فالشيست بيتحول لشكل برميل. تمام. طيب طالما شكل البرميل ده بيبقى فيه ايه؟ الانتروبوستيريور دايمتر قد اللاترال دايمتر. خلاص والريبس بتبقى هوريزونتال لسه بتبقى بالعرض. المفروض الريبس بتاعتك مايله شويه، لا هي بتبقى بالعرض عند العيان ده. ماشي. ويبقى عنده وايد ايه؟ الانتركوستال سبيس، المسافات اللي ما بين الضلوع نفسها بتوسع. خلاص تمام. والانجل بتاعتك المفروض الانجل هي من تحت عند الاخر الاسترنم، تبقى عند السيمفيس بيوبس كده. الانجل دي المفروض ان الزاويه دي تبقى ايه؟ تبقى المفروض الزاويه اللي عند السيمفيس بيوبس المفروض بتبقى ايه؟ عند العيان ده تبقى اوبتيوز، بقت زادت قوي لدرجه ان هي بقت ايه؟ زاويه منفرجه يعني. طيب النقطه الثانيه او البوينت الثانيه بيتكلم على فكره الطبيعي ان التركيه بتاعتك موجوده سنتر في النص بالظبط او مايله شويه سيكه كده ناحيه اليمين. خلاص. طيب في بيقول لك ان هي ممكن في حاجه اسمها تورستايل التركيه اتشفت ناحيه الايه؟ الشيفتنج دي التركيه مش بس ان انا ايه
بشوفها يعني انسبكشن. خلاص، فكره ان انا في الساين دي ان انا الشيفتنج بتاع التركيه انا بشوف بالانسبكشن قبل ما احس التركيه كمان. طيب النقطه الثالثه بيقول لك ان انا عندي لو لقيت العيان عنده لاترال سكار في جنب الشيست كده، خلاص، يبقى العيان ده عامل ايه، لوبكتومي او نيموكتومي، يا اما ان هو شايل لوب من اللنج او شايل لنج كمان. خلاص. طيب الكيفوزس والسكوليوزس. يعني ايه كيفوزس ويعني ايه سكوليوزس؟ الكيفوزس معناها انتيرو بيندنج، ان الفيرتيبرال كولوم مايل لقدام. طيب السيلولوزس لا، الفيرتيبرال كولوم العمود الفقري مايل للجنب. خلاص، ده بالنسبه للنقطه اللي بعد كده. طيب الفلابي تريمورز، عندي نوعين من التريمور، في نوع اسمه فلابي ونوع اسمه فاين. فاين تريمور ده بيتعمل بايه؟ اي حاجه بسيطه. فاين دايما خليه رابطها في دماغك بحاجات بسيطه، زي ايه؟ شخص الاولد ايج ممكن يكون عنده تريمور. الاستريس هي التريمور اللي بتبقى عندك قبل الامتحان هي دي اسمها فاين تريمور. ماشي. الناس اللي عندها انيميا، الهايبوجلاسيميا، كلها حاجات بسيطه بتحصل لنا كلنا. الفاين تريمور بتحصل لنا كلنا قبل الامتحانات وتحصل للناس الكبيره في السن. ففاين يبقى فاين، تمام، واربطها في دماغك ان الفاين تريمور دي بتاعت الاستريس بتاعت الامتحانات. طيب الفلوبي لا، الفلوبي لا حاجه جامده. فلوبي حاجه جامده، حاجه جامده زي الاسبيراتو فيلر. خلاص، ده بالنسبه لي التريمورز. الليمفادينوباثي كوز حاجات كتير، يعني هو الليمفادينوباثي مش بس سبب تي بي، بس هو كاتب لكم عندكم 3 اسباب بس، اللي هو التي بي والساركودوزس والجويتر يعني. خلاص. بعد كده بيتكلم على البانكوسا تيومر. ده تيومر بيحصل فيه الايبكس بتاعت اللنج. ماشي. بيبقى سبب او بيعمل كومبريشن. فكره ان البانكوسا تيومر، انا مش عارفه برضه انتوا واخدين الموضوع نظري ولا لا، بس الفكره ان البانكوسا تيومر ده تيومر موجود في الايبكس بتاعت اللنج من فوق، ففي المكان ده هو ضاغط على السمباثيك تشين، تمام. فبيؤدي الى ايه لما اضغط على السمباثيك تشين؟ الكلمه اللي احنا حافظينها اصلا طول الكليه اساسا، اللي هو الهونا سندروم. خلاص، الهونا سندروم دي عباره عن ايه بقى؟ توزس، مايوزس، انهيدروزس، واينوفثالموس. ماشي. طيب بعد كده اخر حاجه بيقول لك ان التي بي عباره عن ايه؟ عباره عن الساينس يعني بتاع التي بي يبقى ديشارجنج ساين. يعني ممكن انت لو لقيت ديشارجنج ساينس عند العيان في الشيست ده يبقى السبب ايه؟ يبقى السبب تي بي. اخر حاجه بقى بيتكلم فيها على بيتكلم على ان الكلافنج فينجرز موجود في البرونكيكتيزس والبالبابل. انا مش عارفه برضه انتوا عارفين يعني ايه كلامنج ولا لا، بس هو سريعا كده هو عباره عن هايبوتوفي، يعني الديستال فالنكس بتاعت صوابعك او بتاعت الشخص يعني اللي عنده مشكله مثلا زي البروكتيزيس دي بيحصل فيها هايبوتوفي، تبقى كبيره جدا، فالضفر بتاعه بيبقى كمان مقوس كده شويه. دي يعني في معنى الكلامنج كده ببساطه، تمام. فالكلامنج ده بيحصل فيه البرونكيكتيزيس، تمام. البلبل رب بس بحسه فين؟ بلبل. خلي بالك ان انا بتكلم عن البلبل، مش صوت بسمعه بالسماعه، لا صوت بحسه بايدي، تمام. بيبقى موجود في البلورال افيوجن. الويز في السي او بي دي والانفيزيما والبرونكيال الازمه. بيقول لك ان الويز موجود فين؟ الكلام ده احنا قلناه واحنا ماشيين. نفس الكلام برضه ان الكريبيتيشن بتبقى موجوده فين؟ الكريبيتيشن هي نفسها الكريكلز، وانا قلت لك الكلام ده لما كنت بتكلم على الكريكلز. بسمعها فين او بحسها فين؟ اي حاجه فيها يا فايبروزس يا اما هواء ميه. خلاص. طيب يعني اشمعنى فايبروزس؟ لان الفايبروزس بيحوط الالفيولاي، تمام. فيجي الهواء يدخل الالفيولاي، المفروض ان هي تكسباند، مش عارفه تكسباند. خلاص. فالكريبيتيشن بسمعها في فايبروز انترستيشال لانج ديزيز. التي بي ممكن يعمل ايه؟ كان جزء الكتمين ممكن يعمل اديسون ويؤدي الى هايبوتنشن. ماشي. نفس الكلام بالنسبه لي ان انا عندي اكسسوري. طيب بعد كده بيتكلم عن فكره ان انا عندي اكسسوري ماسل، ان انا بستخدم الاكسسوري ماسل في ريسبيراتوري ستريس. لو العيان عنده ريسبيراتوري ستريس فبيستخدم الاكسسوري ماسل معاها. لو انا عندي لانج مالجنسي فالعيان طبعا بيبقى عنده كاشيكسيا. البلمونري ورينال سندروم ممكن يعملوا ايه؟ هايبرتنشن. الانفيزيما ممكن تعمل بيج بالز فوليوم. وايل ثوراسيك اوتلت سندروم ممكن يعمل ان ايكوال بالز ايه؟ يعمل ان ايكوال بالز فوليوم. بعد كده الترايكاسبيد ستينوزس، اعتقد ده كلام كارديو، لو انتوا واخدين كارديو يعني ما فيهوش حاجه. البومننت اي ويف ترايكاسبيد، الكلام ده كارديو اكتر من ان هو ايه له علاقه بالتشست. ده بالنسبه للكلام، احنا تعتبر خلصنا كده، مفيش اي حاجه تاني. بس ربنا معاكم بالتوفيق ان شاء الله.